في قلب التاريخ الإسلامي حيث احتدم الصراع على السلطة، ظهرت فرق ومذاهب غيرت وجه الأحداث، ومن بينها طائفة بدت في البداية وكأنها مجرد مؤيد للسلطة، لكنها ما لبثت أن حملت راية التغيير. إنها قصة المرجئة، قصة تحول فكري وسياسي غير متوقع. في أوج الفتنة الكبرى، ومع اشتعال الصراع بين علي ومعاوية، اتخذت طائفة المرجئة موقفا فريدا. لم ينخرطوا في الثورة على عثمان، ولم ينضموا للمطالبين بدمه. آثروا التريث الحذر، وانتظروا ما تسفر عنه النتائج. هذا الحياد لم يكن دينيا بحتا، بل كان يعكس رغبتهم في الحفاظ على مصالحهم الدنيوي. حين استقرت الأمور لمعاوية، انحاز المرجئة إلى الأمويين، وبرروا حكمهم. كيف؟ من خلال عقائدهم التي فصلت العمل عن الإيمان، واعتبرت أن مرتكب الكبيرة أمره مرجأ لله. لقد كان الإرجاء آنذاك دين الملوك، فقد نعم شيوخهم برعاية الأمويين، بينما لاقت الفرق الأخرى الاضطهاد. انتشر مذهب الإرجاء في البصرة، حيث وجد البصريون فيه ضلتهم بعد أن سئموا الحروب. أصبح مذهبا مهدئا للغلواء المتطرفة، ومنطقا انتهازيا يغلب المصلحة على ما عداها. لكن هذا الولاء لم يدم طويلا. مع تزايد السخط على بني أمية واشتداد ضربات المعارضة الأخرى، بدأت المرجئة تشعر بتحول الموقف. فدروا مع الفلك حيث دار، وتحولوا إلى التعاطف مع تيارات العدالة. آراؤهم التبريرية تحولت إلى أيديولوجي إصلاحي، فطالبوا بتطبيق القرآن والسنة والأخذ بمبدأ الشور. بدأ هذا التحول في الكوفة، حيث تفجرت الأفكار الجديدة. تأثروا بآراء الخوارج والشيعة، وتبنوا مبادئ القدرية في الحرية الإنسانية. الأهم أن الموالي انخرطوا بقوة في صفوف المرجئة المتحولة، مشكلين القوى الأساسية لها. لقد شارك المرجئة بفاعلية في ثورات كبرى ضد بني أمية، مثل ثورة عبد الرحمن بن الأشعث، حيث بايعوا ابن الأشعث على خلع أئمة الضلال. رغم قمع هذه الثورات، لم يتوقفوا، بل غيروا وسائل كفاحهم، واتجهوا إلى الدعوة السرية المنظمة، خاصة في خراسان. هناك برز قادة مثل الجهم بن صفوان، الذي عزي إليه الفضل في نشر المذهب. لقد رفع المرجئة شعارات براقة كالمساواة، ودعوا لتطبيق الشريعة بالتسامح لا العنف. ثورة الحارث بن سريج في خراسان كانت ذروة تحول المرجئة. كانت ثورة اجتماعية خالصة، قوامها العدالة والمساواة، وتهدف إلى إقامة حكومة ترضى عنها الأغلبية. ورغم فشلها، فقد أضعفت الحكومة الأموية، ومهدت الطريق لنجاح الدعوة العباسية. وهكذا تحول حزب المرجئة الذي بدأ معتدلا وانتهازيا، مبررا للسلطة، إلى مناوئ لها يدعو للإصلاح، ثم صار ثوريا مثل أحزاب اليسار. لقد أسهموا بدور كبير في إضعاف وسقوط حكم بني أمية، مؤكدين أن الفكر متى ما استجاب لمتغيرات الواقع الاجتماعي قادر على التحول الجذري. قصة المرجئة ليست مجرد حكاية تاريخية، بل هي دعوة للتأمل في كيف يمكن للأفكار أن تتطور، وكيف تتغير المواقف بتغير الظروف. إنها تذكير بأن التاريخ مليء بالدروس والعبر لمن يريد أن يتعلم. ما هو رأيك في تحول المرجئة؟ شاركنا أفكارك في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد من رحلاتنا عبر التاريخ الإسلامي.